بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع حلقة جديدة من برنامج ببساطة لايف. والنهاردة هنتكلم برضو يعني كالعادة على الأسئلة اللي هي وردت، يعني بتجيلنا على الواتساب أو بتجيلنا على الفيسبوك أو كده، وبتبقى دايما أسئلة منكم ودايما أسئلة أنتوا يعني بنعيشها في حياتنا اليومية وبنعرضها النهاردة في ببساطة لايف من أجل إن الناس يعني نتعلم من بعض وإزاي احنا ممكن نستفيد من أسئلة الآخرين يعني. فمن الأسئلة اللي هنتعرض لها النهاردة مسألة صلة الرحم، وإن إزاي إن ممكن ناس كتير بتسأل بتقول طيب أنا لو عمامي وعماتي عاملين مشاكل مع أهلنا، كلوا علينا الميراث، ما بيسألوش أصلا لا عليا ولا على والدتي، عملوا كذا كذا كذا، هل أصل الرحم ولا أقطع الرحم دي؟ وبعض الأسئلة بتيجي طب لو أنا بيجي من وراهم أذية، يعني بيعملوا لنا سحر، بيحسدونا، كلام من ده، يعني نسأل عليهم ولا لأ؟ سؤال تاني بيتكلم على، ودي أسئلة دايما بتيجي كتير جدا بالشكل ده، اللي هي مسألة المفاضلة بين أخ وأخ أو بين أخ وأخت. يعني في سؤال النهاردة عن أختين، الأب دايما منحاز لأخت منهم والأم دايما منحازة لأخت منهم، وهما الاتنين في صراع دائم، الأختين ما بيحبوش بعض ودايما في خناقات ونفس الكلام مع الأب والأم. فده ايه وضعهم يعني؟ وسؤال تاني بيقول طيب انا دلوقتي انا عشان انا البنت وعلى ولد، فبالتالي الولد هو اللي بيعمل هو الباشا اللي في البيت، انا اللي بعمل له الشاي، انا اللي بوضب البيت، انا اللي بقوم الصبح بعمل الفطار، بعمل الغداء، عليا ان انا اساعد امي في كل واجبات البيت، والاخ ما بيعملش حاجه او الابن نفسه ما بيعملش حاجه، بالعكس دايما هو اللي مدلل والكلام ده كله. فازاي نوجه دايما الاب والام للمساله دي؟ المسألة تانية، بعض الناس بيضطر ان هو يعني نتيجة ان هو في ظروف ما، سواء الشغل او الامتحانات او لا قدر الله بيعمل عملية او عنده ظرف ما، بيروح مجمع صلوات اليوم كله وبيصليها بالليل. فده حكمه ايه؟ وهل يجوز ان واحد يجمع بين صلاتين ولا لا؟ يعني يجمع مثلا بين الظهر والعصر مع بعض والمغرب والعشاء مع بعض بس من غير قصر، مش زي السفر، هل يجوز نجمع بينهم ولا لا في ظروف زي الامتحانات او ظروف زي الدروس او الكلام ده كله؟ من الاسئله اللي جت برضو ان في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم انه قال انا زعيم بيت بربض الجنه لمن ترك الجدال وان كان محقا. امتى الواحد يعرف ان كلامي مع الناس مناقشه، وامتى يعرف ان كلامي مع الناس جدال، وازاي اعرف اميز بين الاتنين عشان اقدر ان انا اتجنب الجدال يعني؟ سؤال تاني بيقول ان احنا بنشوف دايما متسولين في الشارع، سواء في المترو، في المواصلات العامة، في قدام المساجد، في الشارع، الكلام ده كله، نديهم فلوس ولا لا؟ يعني ناس بتقول ان دول حرامية ونصابين، واللي خابط في وشه مفك، واللي بيتصنع عشان ياخد فلوس، واحد تاني بيقول لا اديهم دول حرام. الواحد يعمل ايه الصح ما بينهم، وايه رأي الشرع في كده يعني؟ المسألة أو السؤال دايما متكرر إن أنا حصل لي إن أنا متأخرة في الجواز، أنا دايما مكتئبة، دايما بعيط كتير، دايما عندي حالات إحباط، أنا دايما فاشلة، فبالتالي أو أنا دايما فاشل، يعني ولد أو بنت، وبالتالي أنا ما بسأل أهلي دايما بيقولوا إن أنا محسود أو إن أنا ملبوس أو أنا عليا جن، وودوني عند شيخ، والشيخ ده قرأ علي حاجات، وبعض الناس قالت ان الشيخ ده للأسف طلب انه ينفرد بيها، وان الشيخ ده بدأ يلمس بعض اجزاء من جسمها، والقصص بقى احنا كلنا عارفين. فنعمل ايه في سؤال زي ده؟ سؤال تاني، واحد بيقول انا حاسس ان الناس ما بتحبنيش، وانا عارفه ان في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ان من ان لو ربنا بيحب حد بيطرح له القبول في الارض، فمعنى ان الناس مش قبلاني، معنى الناس ما بتحبنيش، معنى ان ربنا بيحبنيش. فده كلام صح ولا خطأ؟ سؤال تاني، واحد بيقول ان في تأمين طبي تبع الشركة، فانا مش عيان ولا حاجة، فانا بعمل ايه؟ انا بعمل ان انا بعرف دكتور او صيدلي معرفة، بقدر ان انا اجيب ادوية ببلاش تحت التأمين ده وبديها للفقراء ومساكين. ما هم كده كده الشركة مخصصة لي تأمين طبي، وانا بالتالي باخد الميزة دي وبوزعها لله. فايه حكم الكلام ده؟ اخر سؤال معانا مسألة ذهاب المرأة الى الطبيب، يعني هل يجوز ولا لا، او ايه وهي الاحكام ورا الموضوع ده؟ فكلها اسئلة بتمر علينا في حياتنا ونقدر ان احنا نقف عندها. وطبعا اهلا وسهلا باي حد اثناء الحلقة لو عنده سؤال او حاجة ممكن احنا برضو
نعرضه على الناس او الكلام ده كله. اول سؤال طبعا بيقول ان انا النهارده انا بحاول، انا طبعا صله الرحم كلنا عارفين فضلها، بس انا عمامي ناس مش كويسه، كلوا الميراث بتاعي انا وامي وما بيسالوش علينا وحاجات بالشكل ده يعني. فنحن نقول طبعا ان صله الرحم قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنه قاطع رحم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الاصل في صله الرحم الشخص اللي بيصل اللي بيقطع الرحم. يعني ليس الواصل بالمكافئ، ليس واصل للرحم بالمكافئ اللي هو عمه بيسأل عليه وهو بيسأل عليه، عمه بيقطع وهو بيقطع، لا، إنما الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصله. يبقى أنت دورك نصيحة، هات ورقة وقلم بعد الكلام ده واكتب كل عمامك وعماتك وخلانك وخالاتك ولاد العم ولاد الخالة، وحاول تسأل على كل واحد ولو برسالة. أول مكالمة أو رسالة تبقى صعبة جدا، الناس ممكن تفتكر إن أنت عايز منهم حاجة لو أنت ما بتسألش. الناس ممكن تفتكر ان انت يعني شخص ايه الاسباب، ويقعدوا يسالوا المره الثانيه هيبتدوا يتعودوا، صدقني المره الثالثه هم اللي يسالوا عنك. وبالتالي صله الرحم دي نصيحه، لو هم بيأذوك حاول ان انت ما تقطعش برضه ولو برساله، يعني في الاعياد في رمضان كل سنه وانتم طيبين، ومن بعيد لبعيد لو هم فعلا ناس مؤذيه فعلا ناس. لكن طبعا يعني ما بالك الحق سبحانه وتعالى قال ادفع بالتي هي احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، قال كده على الغرب، ما بالك على الأقارب. فأنا أعرف ناس كتير، شباب كتير جرب الفكرة دي وبدأ إنه يكلم عمه أو عمته. في الأول يعني يتخانقوا معاهم لأن هم معاديين أبوه أو كده، وبعد كده تليفون ورا تليفون بدأوا إن هم يرجعوا العلاقات وبدأوا إن هم يكبروا للولد الشاب ده. فحاول معلش، صلة الرحم حاجة مهمة زي بر الوالدين وزي الصلاة وزي الصيام، حاجة من الحاجات اللي ربنا عز وجل قال عنها في الحديث القدسي ألا يكفيك أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. فحاول قدر المستطاع، الدنيا قصيرة جدا جدا، حاول قدر المستطاع نصيحة ان انت لما تيجي تموت ما تخليش حد زعلان منك، لما تيجي تموت ما تبقاش بينك وبين حد اي عداوات، ده انا بكلمك على الغريب ما بالك بالقريب يعني. فده بالنسبة للسؤال الأولاني. السؤال الثاني بنتكلم على مسألة العدل بشكل عام يا جماعة، ونقول قاعدة عامة: مفيش خناقة بين الإخوات إلا سببها الظلم من الأب والأم في المعاملة. تاني، عمري ما شفت إخوات بيتخانقوا إلا كان بسبب إن الأب والأم ما عدلوش ما بينهم، لا في التربية ولا في المال ولا في الكلام ده كله. وستجد أن القرآن من الدفة إلى الدفة، من سورة الفاتحة إلى قل أعوذ برب الناس، هتلاقي ان الحق سبحانه وتعالى لم يأمر الآباء ان هم بالأبناء، يعني لم يوصيهم بالأبناء إلا في موضع واحد: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، يعني في العدل بينهم. فالنهاردة بتيجي أسئلة كتير جدا جدا من أبناء، يعني سؤال النهاردة بيقول ان أنا أختي أكبر مني ب6 سنين واتخانقنا خناقة كبيرة جدا جدا وطول النهار بنتخانق نتيجة ان أنا أمي بتحبني جدا جدا اكتر منها، او هي دايما بتفضلني، وابويا دايما بيفضلها، ودايما احنا في خناق. لما نيجي نتخانق امي بتيجي في صفي وابويا بيجي في صفها، مهما كانت هي غلطانه مهما كنت انا غلطان. والنهارده اتخانقنا خناقه جامده جدا، والبنت شتمت الام شتايم كبيره جدا وشتمت الاخت. نقول كل السبب في القصه دي كلها الاب والام. الاب والام ان احنا الاصل ان احنا نعامل الاثنين كويس، نعلم الكبيره ان انت كبيره فلازم تعطفي على الصغيره، والصغيره انها لازم تحترم الكبيره، ولازم احنا نعدل بينهما، ما يبقاش الموضوع باين قوي كده قدامهم ان انا بنحاز لده ولا بنحاز لده في الصح والغلط. يبقى الاصل في العدل بين الاخوات والكلام ده كله. مسألة تانية او سؤال تاني مهم جدا: لما بيكون عندي ولد وبنت، ما دام بأمر البنت تعمل شاي وتعمل كده، يبقى لازم اعود الولد يبقى له دور في البيت، ان هو اللي بيصلح حاجة البيت، هو اللي بيشيل السفرة معاهم، ما فيش مانع انه يغسل المواعين. كان النبي صلى الله عليه وسلم في مهنة اهل بيته. ولازم اعود ان الولد زي البنت في البيت. طبعا الولد ممكن يتاخر شويه مع اصحابه بره، البنت انا اخاف عليها، ولكن لازم البنت تبقى تتفهم الكلام ده. لكن لازم اوضح للاثنين ازاي انا عادل، لازم اوضح للاثنين نفس التربيه ونفس الحاجه، واوضح مميزات كل نوع. ما طلعش البنت قرفانه ان هي بنت وطلع الولد قرفان ان هو ولد. فبعض الاحيان برضو احنا بنيجي على الولد على حساب البنت والعكس. فلازم نعدل بينهما، ولازم اي اب وام نصيحه خد بالك من الموضوع ده، مهم جدا جدا يعني. طيب نصيحه بقى للابناء: بعض الناس بيجي يشتكي من ابوه وامه، يقول لك يا اخي انا والله ابويا قاسي جدا، ابويا بخيل، ابويا والله ما بيفوتليش على طول، يعني مطلع عينيا الكلام ده كله. اقول لك ان دي نعمه كبيره من عند ربنا عز وجل. ليه؟ فالحكمه تقول الاوقات الصعبه تصنع رجالا اقوياء. يعني الشخص اللي بيطلع
بنت أو ولد طلعوا في ظروف صعبة تصنع رجالا ونساء أقوياء، والرجال الأقوياء يصنعون أوقات الرخاء. عرفوا بقى الفلوس القرش يجي منين، عرفوا قيمة العمل. ظروفهم كانت صعبة، مفيش ناجح النهاردة إلا وكانت ظروفه في الأول كانت صعبة. وأوقات الرخاء تصنع رجالا ضعفاء. لما الولد اللي هو بقى مولود زي ما احنا بنقول كده في بقه معلقة ده، يعني ما شاء الله كل حاجة بيقال عليه نعم. فأوقات الرخاء تصنع رجالا ضعفاء، والرجال الضعفاء يصنعون أوقاتا صعبة. يبقى بالتالي أنا أحمد ربنا إن أنا أبويا سر إن هو كان قاسي عليا، أو سر إن هو كان طبعا لمصلحتي، كان بيزعق لي، ما كانش بيفوت لي الحاجات دي كلها، أقول الحمد لله، لأنه سبب إن أنا بقيت راجل، سبب إن أنا بقيت شخص بعرف أعتمد على نفسي، سبب إن أنا بقيت شخص أعرف القرش بيجي منين وحافظ عليه والكلام ده كله. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ومفيش زي الأب والأم، وأكتر حد يحس بالجملة دي أي حد فقد أبوه وأمه يعرف إن مفيش حد زي الأب والأم. فدايما التمس العذر لأبوك وأمك، ودايما يعني اعرف إن مفيش حد في الدنيا يحبك زيهم، لكن ممكن بعض الآباء والأمهات يعني بيخونهم شوية التعبير عن الحب، أو بيخونهم التعبير عن الخوف الشديد عليك يعني. السؤال اللي بعد كده، نفترض ان انا لا قدر الله هعمل عملية، هخش قبل صلاة الظهر، او هخش قبل صلاة العصر بربع ساعة، وهخرج بعد على بالليل. اصلي العصر ازاي؟ عندي في ايام الثانوية العامة والدروس وكده دكاترة كتير بيبقوا رخمين ومش قادرين يتقبلوا فكرة الصلاة والكلام ده، فبيدخلني قبل المغرب وبخرج بعد العشاء، فبيفوتني المغرب. اعمل ايه؟ كتير بقى في محاضرات الجامعة بيفوتني ظهر وعصر، وبالتالي بقى بكسل، فبرجع البيت اروح واخد الخمس صلوات مع بعض. طبعا كل ده تقصير في حق الله عز وجل، وده بيأثر على حياتك انت كمان بعد كده. يعني خد بالك انت اللي هتزعل بعد كده، لان من ضاعت صلاته ضاعت حياته. يعني الواحد المسلم من غير صلاة صفر ولا حاجة. فبالتالي نقول أن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، ليها ميعاد، الظهر له ميعاد، العصر له ميعاد، المغرب له ميعاد، العشاء له ميعاد. أحاول ما استطعت أن أنا أصلي الصلاة على وقتها، لأنها أحب الأعمال إلى الله. لكن لو ما عرفتش للظروف اللي أنا حكيتها دي، يجوز الجمع بين الظهر والعصر في وقت الظهر أو العصر، يعني أيهما أفضل أو متاح ليك، ويجوز الجمع بين المغرب والعشاء في أيهما راح ليك، لكن جمع من غير قصر. يعني أصلي الظهر 4 والعصر 4 والعصر والمغرب 3 والعشاء 4، ما جمعش واقصر زي السفر. يعني ذلك لحديث النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح الإمام مسلم أن عن عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع في المدينة من غير خوف ولا مطر. فجمع يعني صلى الظهر مع العصر والمغرب مع العشاء. فلما يعني سألوا ابن عباس لما ما أراد بذلك، فقال أراد ألا يعني يحرج أمته، ما يشدش، ما يكونش فيه شدة على أمة النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي يجوز إن شاء الله. طيب سؤال جاي بعد كده مهم جدا في حياتنا النهاردة، بعد دخول الحياة السياسية في حياتنا بشكل كبير، ودخول الكورة وغيرها وغيرها، فده احنا عندنا دايما كده ايه جدال، وحتى برضو الدين، برضو الناس النهارده بقت بتجادل كتير في السياسة وبتجادل في الدين، الكلام ده كله. فعايزين نفرق بين الجدال وبين النقاش، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أنا زعيم بيت في ربض الجنة لمن ترك المراء اللي هو الجدال وإن كان محقا. طب إيه الفرق بين الاتنين؟ نقول لو لقيت إن بدأ يحصل ما بينك وبين الشخص اللي أنت بتتكلم معاه ارتفاع في الأصوات، يعني بدأ صوتك يعلى وصوته يعلى، اعرف إن دي جدال مش نقاش. لو بدأ في يحصل تكرار للكلام، إذن ده جدال مش نقاش. لو بدأ في إنكار للبديهيات، لا أنت قادر تفتح مخك ولا هو قادر يفتح مخه، شكرا، ده كده برضو جدال. لو بدأنا نخش في سوء الأدب، كده دخلنا في الجدال. لو بدأ في تقديم لسوء الظن، كل واحد فينا بيسوء الظن في التاني، كل ده عكس النقاش تماما. يبقى تاني، لو الصوت بدأ يعلى، لو الكلام بدأ يتكرر، لو بدأ يحصل إنكار للبديهيات وكل واحد فينا بدأ ما بيتكلمش بالمنطق، سوء أدب وارتفاع الأصوات، وبدأ كل واحد فينا يقل أدبه على التاني، أو تقديم سوء الظن، شكرا، قول له شكرا حضرتك عندك حق، أنا منسحب من الموضوع ده، أنت عندك حق، أنا آسف لك، أنت خلاص، وكبر دماغك كده، انسى إن أنت توصل معاه لحاجة أو تقنعه بحاجة. طيب سؤال تاني برضو جميل، ومع انتشار طبعا التسول في الوطن العربي وكده، بيقول لك ان انا وانا في المترو وانا في المواصلات وانا في الشارع بيجي لي واحد يعني
رابط عينه، بيعرج، مش عارف عامل ايه الكلام ده. وانا بصراحه ببقى مش متاكد هو فعلا فقير ولا بيمثل. وطبعا احنا من اللي بيحصل في القنوات وفي التلفزيون وفي الاعلام بيقولوا ان الناس دي نصابين، بس انا بصراحه ما اعرفش. ففي كلمه حلوه قوي قوي يعني لابن عمر، كان عنده عبيد، وبعدين بدأ كل واحد فيهم يجيله في يوم يمثل انه تعبان او يمثل ان عنده ظروف، ويستسمح ابن عمر انه يعتقه لوجه الله. فابن عمر رضي الله عنهما يعني يعتقه. فجي يوم ده يعتقه ده يعتقه ده يعتقه، فجاله ابنه قال له يا أبتاه إنهم يخدعونك. فقال له كلمة جميلة جدا جدا، أنا شخصيا شايف مبدأ من مبادئي أنا شخصيا يعني، ألا وهي قال من خدعنا في الله خدعنا له. عديها بمزاجك. فأنت المتسول اللي بيجي لك ده، أنا معاك إن هو في بنسبة 90% إنه نصاب و10% إنه حقيقي. أنت دلوقتي لو أنت تعرف الحالة، يعني لو أنت عارف الحالة فعلا وعارف ان الراجل ده فعلا محتاج ومحتاج دواء والكلام ده كله، روح ولم من صحابك ولم من اللي تعرفهم وجمع له وهات له الدواء ده. لكن لو ما تعرفوش وما عندكش وقت انك تتحقق، طلع من جيبك ولو بالقليل، ولو ربع جنيه، نص جنيه، جنيه، حاجة مش هتفرق معاك، لكن هي يوم القيامة لك، ولو هو نصاب عليه يبقى هي لك وعليه لو هو غلطان. لكن لو هو مش غلطان يبقى خلاص، يبقى انت عملت اللي عليك وشاركت ولو ايه بالقليل. وطبعا يعني الصدقة كلنا عارفين بقى فضلها. فبالتالي تاني، لو انت لقيت حد فقير وانت شاكك فيه، مش متأكد، شاكك، يا اما تسيبه من غير ما تجرحه، يا اما تديله حاجة قليلة جدا، ربع او نص او جنيه، ويبقى انت كده تصدقت بفضل الله عز وجل. هو نصاب دي عليه وليك انت، ربنا هيجازيك بالجنيه ده كأنك اديتها وتأكدت تمام. ده بالنسبة للسؤال بتاع التسول والكلام ده كله. طيب سؤال تاني مكرر برضو، ان انا شوية متعثرة في موضوع الجواز، متعثرة في مسألة الخلفة، ما بروح شغل ما بنتظمش فيه، ولد بيقول نفس الكلام او نفس الظروف، فانا اهلي اقنعوني ان انا ملبوس او ان انا محسود، وبالتالي خدوني عند شيخ قرا عليا، وقلنا ان في بعض الاحيان بيطلب منهم فلوس طبعا، وبعض الاحيان اكتر بيطلب منها ان هو يختلي بالبنت وابتدي يلمس جسمها، والباقي انتوا عارفينه. وبداوا كتير كل يوم بنسمع عن نصاب اكتشفوه او نصاب قبضوا عليه والكلام ده كله. طيب فنقول اول حاجه لاي حد، يعني يا جماعه اي حد انت حاسس انك انت محسود، حاسس بتعسير الامور، حاسس ان انت في حياتك مش مبسوط، الدنيا مش ماشيه سكينه في الحلاوه يعني، تمام، يبقى انت محتاج توفيق الحق سبحانه وتعالى الذي هو رب الحسد ورب الناس ورب رب الدنيا وما فيها ورب كل حاجه. وبالتالي هو يعلم الغيب بالنسبه لك ويعلم التوفيق فين. فانت سيب كل القصص دي كلها والجأ للحق سبحانه وتعالى، توضأ وصلي ركعتين واسجد واسأله من فضله، بدل ما تروح للشيخ وبدل ما تروح لكل الكلام ده كله، اذهب الى الحق سبحانه وتعالى واعلم ان الحق سبحانه، ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اعلم ان الامه لو اجتمعت، يعني الانس والجن والامه اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك، والعكس واذا اجتمعوا على ان يضروك بشيء لن يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك. وده في الحديث احنا كلنا عارفين. والحق سبحانه وتعالى يقول وما هم بضارين به من احد الا باذنه، يعني اللي بيتضر من السحر ولا من الحسد ده باذن الله عز وجل. فانت قصر كل القصه دي واذهب الى الحق سبحانه وتعالى يعني مباشره، ويا رب يعني. ولذلك نقول ان اذكار الصباح يا جماعه والمساء في منتهى الاهميه. ميعاد اذكار الصباح بيكون قبل طلوع الشمس، اذكار المساء قبل غروب الشمس، يبقى من بعد الفجر للشروق، من بعد العصر للغروب، وده افضل وقت ليها. لكن لا حرج ان انت لو لظروف الشغل او ظروف اي حاجه او النوم او الكلام ده فاتتك، عوضها اول ما تصحى، عوضها اول ما تعرف، لان اذكار الصباح والمساء في منتهى الاهميه. والرقيه الشرعيه، بس لا تروح لحد ولا تحط نفسك في اوهام الملبوس ولا الكلام ده كله، لان الملبوس بيبقى له اعراض تانية خالص غير اللي احنا بنشوفها والكلام ده كله. فياريت نوقف بقى السيل بتاع المليارات اللي بتدفع من الشعوب العربيه على الدجالين والشعوذه عشان تيسير الزواج، ولا عشان تيسير ان ابني يخلف او ابني يتجوز او كل الكلام اللي احنا عارفينه ده. طيب سؤال تاني بيقول ازاي اعرف ان ربنا عز وجل بيحبني؟ لان انا بحس ان الناس ما بتحبنيش، انا بحس الناس بعيدة عني، وانا اعرف ان ربنا عز وجل قال يعني اذا كما في الحديث يعني المعروف
أن الله عز وجل إذا أحب فلان نادى يا جبريل إني أحب فلان فأحبه فيحبه جبريل، ثم ينادي جبريل على أهل السماء يا أهل السماء إن الله عز وجل يحب فلان فأحبوه فيحب أهل السماء، ثم ينادي أهل السماء على أهل الأرض يا أهل الأرض إن الله عز وجل وملائكة السماء يحبون فلان فأحبوه، فيطرح له القبول في الأرض، تشوفه تحبه. يقول لك الشخص ده عنده قبول يعني. في بعض الناس يقول لك طب انا ما عنديش الكلام ده، بحس ان انا مرفوض او منبوذ، اعرف او ناس بتسال السؤال بطريقه ثانيه، اعرف ازاي ربنا بيحبني؟ كالاتي: محبه الله عز وجل للعبد هو ان انت تجد ان الطاعه، بتحب الطاعه، بتحب الصلاه، بتحب الصيام، بتحب القيام، بتحب الطاعه بشكل عام، وبتحب اهل الطاعه، يعني بتحب الناس الصالحين، بتحب اهل القران، تحب تحضر دروس، وأماكن الطاعة تحب المسجد، تحب دور الأيتام، تحب أفعال الخير، وأوقات الطاعة تحب وقت الصلوات، تحب الفجر، تحب رمضان، تحب الحج، العمرة. كل دي علامات إن أنت محب للي بيحب ربنا، يبقى دليل إن ربنا بيحبك. وتبغض المعاصي، تلاقي نفسك أنت مش قادر تعمل معصية، تلاقي نفسك أنت بتكاره المعصية، كاره المعصية وكاره أهلها. يبقى أنت خد بالك، لو أنت بتحب أهل المعاصي خد بالك أنت عندك هنا مشكلة في الحب بينك وبين ربنا عز وجل. وكاره أماكنها، الأماكن اللي فيها معاصي زي كلنا عارفينها أنت تبقى كارهها. وكاره أوقاتها، يعني لو في أوقات معينة الناس بتعصي ربنا عز وجل فيها زي ليلة العيد كده، مش معنى كده انك تكره ليلة العيد، لا، انك تكره الأماكن دي أو تكره الأوقات اللي بيحصل فيها كده. أو في بعض الأحيان طبعا بيبقى فيها حفلات للأسف، يعني للأسف الشديد، يعني حاجة زي الأفراح مثلا، احنا للأسف قلبنا الأفراح أفراح في الدنيا وأحزان يوم القيامة. مين يقول يا جماعة ان في ديار المسلمين الفرح أصبح دي جي، والعروسة بتقلع الحجاب، واصحاب العروسة بيروحوا عشان يتجوزوا فبيقلعوا هم كمان، واصحاب العريس يعني بيكونوا خاليين من المروءة، لان مفيش راجل في الدنيا عنده مروءة يرقص بالطريقة دي. وبنشوف فرقة موسيقية، يعني بتشوف حاجات، وطبعا إسراف غير طبيعي في فستان الفرح، في القاعة، في الأكل، في الكلام ده كله. انتوا عارفين الفرح ده من أوله لآخره ما فيهوش إلا حاجة واحدة بس سنة، اللي هي الوليمة، اللي هي البوفيه. الحاجة الوحيدة اللي فيها ثواب هي البوفيه، لأن هو السنة إن الواحد لو اتجوز بيولم، وكان إن السنة إن أنت تولم 3 أيام يعني. فانما الاسراف ممكن طبعا يدخلنا تاني في الحرام. يا ريت نعيد النظر في مساله الفرح دي. للاسف يا جماعه الغرب اللي هم غير المسلمين افرحهم على السنه. يعني اولا الولد بيروح للبنت بيخطبها، بيديها خاتم صغير جدا التمس ولو خاتم من حديد، وبيعزم يا دوبك اهلها من هنا واهلها من هنا، حاجه 4-5 تنفار 4-5 تنفار، وبيعملوها في مكان بسيط جدا، يا دوبك بيخلصوا يعني العقد ولا حاجة في الكنيسة، وبيعملوا حفلة صغيرة جدا وخلاص وحصل الجواز. احنا عندنا مشاكل كتيرة جدا جدا في عدم تطبيق صراحة الإسلام. يعني عندنا مشاكل في التطبيق فعلا، في تطبيق السنة، وازاي احنا مش حاسين ان الإسلام هو، ودي كارثة المسلمين للأسف النهاردة، ان المسلمين فعلا مش حاسين بقيمة الإسلام، ومش حاسين ان الإسلام هو حل لكل مشاكلنا للأسف الشديد. فدي صورة من الصور ان الواحد ازاي يعرف ان ربنا بيحبه، انه يبغض الاماكن اللي يبغضها الحق سبحانه وتعالى. حتى من علامات التقوى او من تعريف التقوى الجميلة ان يراك الحق سبحانه وتعالى حيث امرك، والا يراك حيث نهاك. ده من الاسئلة الموجودة. اخر سؤالين، سؤال بيقول لك انا شغال في شركة، والشركة مأمنة عليا تأمين طبي، وانا ما بستخدموش، انا الحمد لله سليم. فبروح لواحد صاحبي دكتور بيكتب لي روشتة، بروح لواحد صيدلي صاحبي بص في الروشتة، باخد الادويه دي بديها للفقراء. عارف روبن هود كده، يعني ايه، بيسرق عشان يعمل خير. وعامل بالظبط زي الشخص اللي سرق وراح يحج، زي الشخص بالظبط اللي مثلا اهمل في شغله وضيع شغله عشان يصلي. يعني زي ما الافلام العربيه ساعات بتنتقد الناس دي، ان هو يقف يصلي وسايب مصالح الناس. عارف ان الله طيب لا يقبل الا طيبا، ده حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، ان الله طيب لا يقبل الا طيبا. يبقى عشان ربنا عز وجل يتقبل منك لازم يكون جاي من يعني من طريق طيب. يبقى الواحد علشان يحج وربنا يتقبل منه لازم يكون فلوسه حلال،
عشان ربنا يتقبل منك العمل الخيري ده، ان انت تكون بتضرب فواتير، وان انت تكون بتسرق مال الشركة، اللي هو الشركة بتقول لك في حالة ان انت عييت تروح لدكتور بوفر لك التأمين الطبي، اللي هو بيبقى جزء اصلا من الاجمال. يعني مثلا مأمين عليك ب300,000، انت تليك في السنة كلها بتستخدم 1000 او 2000 او 5، وغيرك بيستخدم 10 وكده يعني. فبالتالي انت ما ينفعش اللي انت بتقوله ده ان الشركة مديك 300,000 تتصرف فيهم لله، مفيش حاجة اسمها كده. لان انت بسبب اللي بتعمله ده من غير ما تقصد، انت عارف ان البوليصة بعد كده هتعلى على الشركة، فانت ضريت الشركة بشكل تاني. فاخشى ما اخشاه ان انت تكون عملت خير وفي باطنه شر، فإن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. فالحديث ده نسقطه يا جماعة على كل حاجة في حياتنا. ساعات كتير بنحب نعمل حاجة نيتنا طيبة لكن بنعملها بشكل شر، فبنعمل معصية للأسف الشديد، والعكس. فإن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. آخر سؤال، أحد الناس بتسأل، أنا بضطر يعني هو مستقيم يعني شوية وبيغير على مراته وكده، لكن أنا ساعات بضطر إن أنا أودي مراتي لطبيب دكتور. فنقول يا جماعة لا حرج تماما. العلماء حطوا الشروط يعني لذهاب المرأة إلى الدكتور. قال لك أول حاجة عدم وجود امرأة دكتورة تصلح. يعني إيه؟ يعني في منطقتك أو في الحتة اللي أنت فيها لو في دكتورة شاطرة مسلمة أو غير مسلمة، هي أفضل أكيد من الراجل، علشان مراتك تبقى براحتها وتقلع براحتها وتتكلم معاها براحتها والكلام ده كله. إنما لو مفيش دكتورة أو الدكتورة الموجودة مش شاطرة، فطبعا ده طب، أنا مش فيجوز إن شاء الله إنك تودي مراتك للدكتور، وأراعي إن أنت تكون معاها. لو مش معاها يبقى موجود معاهم محرم. أنا يعني ما اجتمع رجل وامرأة إلا وثالثهما الشيطان حتى وإن كان طبيب. الأطباء ربنا يكون في عونهم طبعا بيكونوا عاملين قسم، والأطباء زي أي شغلانة من كتر ما بيشوف حالات خلاص يعني بيبقى ما عندوش فكرته عن المرأة، بيبقى غيرنا، بيبقى خلاص اتعود. لكن برضو الأمر لا يسلم، ان انت دي مراتك لازم تروح معاها ولازم تقف جنبها في حاجة زي كده. وحتى هي الستات بتحب ان انت يعني كجوزها ان انت تكون معاها وفي ظهرها في مواقف زي ده يعني. فان يكون في محرم وما تكونش لوحدها، وانها ما تكشفش الا موضع المرض. يعني مثلا امراه راح يا جماعه عندها مشكله في ودنها، ممكن تعمل الطرحه كده وتبان ودنها، ايه لازمتها انها تقلع الطرحه كلها يعني؟ الا طبعا لو الدكتور طلب منها كده، يعني ساعات بيبقى محتاج انه يمسك، ماشي ما فيش مشكله. لكن لو ما طلبش خلاص انا ابين بس الودن بس، انا عندي مشاكل في بطني، ما اقلعش هدومي كلها يعني، برضو ما اكشفش الا موضع المرض بس. فربنا يرزقنا الحياء ويرزقنا الستر يعني. وبالتالي برضو فلا حرج تماما في الى اذا احنا راعينا كل اللي فات ده كله يعني. دي كانت بعض الاسئله اللي وردت يعني في يعني على البيج او وردت في الواتساب. اردت ان انا يعني اشارككم فيها، ويعني على اساس لو في حد عنده نفس برضو الاسئله والاجوبه دي. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم ولكم. اللهم اني اسالك يعني زياده في الدين وبركه في العمر وصحه في الجسد وسعه في الرزق. اللهم اني اسالك توبه قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفو من الحساب وأمانة من العذاب والفوز بالفردوس الأعلى من الجنة يا عزيز وغفار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.